السلام عليكم. عليكم حسين علي السلام. من بغداد. حسين علي من بغداد، هوايتك؟ ها؟ اغني. غناء، يا اهلا وسهلا بك، تفضل استاذ محسن. شو تغني ابوي؟ شو تغني؟ اغنية. ادري اغنية، يعني يا اغنية قصدي شو تغني؟ المن يا مطرب يا احمد الغريب وحسين غزال. نعم. احمد الغريب وحسين غزال، عندي اثنين. حسين؟ ايه، غزال. حسين غزال، غني. يقول كل من وصل غاية وعلي عز الوصل حامد، ها؟ من هو يقول؟ من يقول؟ حسين غزال. اللي عليه يقول غني الاغنية. ها؟ غني الاغنية راسا بلا يقول. هو انا جاي اغنية هسه. هي الاغنية دي. يقول. يلا. يلا ابوي، يلا توكل. يقول كل من وصل غايته وعلي عز الوصل، انا ادريك ادريك انا ادريك من هين صاحب كرام وصل، ما ترضى بالعيل يا ليت الحماده وصل. استاذ. الاغنية حبيبي، هاي مو اغنية هذه. ها. هذا ابو ذيه الاغنية. شنو اللي ما هو بس موال مو بس. لا، جاي بس ما جاي وجاي. لا، تريد بس يعني اغني لك؟ إيه. بس اي بس. لا، بس يعني غير هاي. اي ماشي. عندك صلاح البحر بستي؟ ها عيني. صلاح البحر. كيفك ابوي؟ اي واحد. يقول بس اشعل واطفي لك ضوء الباب، حس عمري قضي وياك لو راح، تجين شوية وتروح تلقى الباب مفتوح، تعال لوحدك ولا تجيب حراس، ترى ما تخاف تشوفك الناس، انا اشور بيدي يعني الحق علي. بعد هذا هو؟ هذا هو؟ غير هاي الاغنية، غيرها. موال؟ لا، مو موال، اغنية. ها، ما شو؟ لمحمد القبانجي. ما ليش؟ يعني بس الصلاح البحر حافظ انت والحسين غزال؟ بعد ما حافظ احمد أنت. الغريب. بعد ها؟ احمد الغريب موال. بلا موال حبيبي، احنا نسمع اغنية من عندك، الموال ما يخدمك، الاغنية تخدمك اكثر من الموال. الموال جوز توقع بمطاب ما تغني زين، بس الاغنية حاول تغني لنا اغنية لمغني اخر، لمطرب اخر عراقي. هم حسين غزال. هم حسين الغزال، نسمع ليش. وراح للبصرة ونسانه، راح للبصرة ونسانه، شدع قلبي لو شدو شدع قلبي. ما حبيبي، انت شو تشرب ما تضيق على نفسك. حسين، انت يعني عندك امكانية غناء. الغناء مو بس واحد يغني ويطلع صوت ولحن، الغناء احساس، الغناء يعني الناس من تسمع استاذ مرتبك ما يروح. من تسمعك الناس تقول الله. مو انت هسه ما تغني، انت هسه انا هسه اذا اصورك انت قاعد ببيك اب وقاعدين يمك جماعة وتغني لهم ويصفقون فرحانين متوسس منطلقين.